اليوم باش نشوفوا مع بعضنا un dessert très à la mode اللي هي البسبوسه. اما باش نشوفوها على طريقتي انا، باش نزيدها حاجات بنين ياسر. Donc tout de suite باش نبداو البسبوسه. يلا حبيبي، باش تعمل بسبوسه لازمك 250 غرام سميد. كنت تحب، انا نحبها فينو، donc خديت سميد فينو. باش ناخو 100 غرام لوز، باش ناخو مغرفه نتاع قهوة خميره نتاع جاتو، باش ناخو 70 غرام سكر، باش ناخو شيشة ملح مش برشا، باش ناخو شوية قطراطه، هذايا c'est amande amère، لوز مر باش يقوي لي في مطعم اللوز، وباش ناخو شوية من القشرة نتاع القارص. هذوما déjà باش خلطهم مع بعضهم. وتوا باش نبسسها زبده 100 غرام de زبدة ذايبه. توا يا جماعة لازم vraiment تبسس مليح. Voilà. وتوا باش نحطو الحليب 115 مليلتر من الحليب، باش نحطو كعب عظم، وباش نحطو ياغورتا. باش نكملو نخلطو كل شيء حتى لين تولي لنا une pâte homogène. Donc توا عندنا une pâte homogène. هذايا كمية تعمل لكم كعبتين بال moule هذايا نتاعي. انا باش نعمل كعبه برك، باش نخلي كعبه الغدوه باش تشوفوا عاد مازالوا خاطر الشيخات. توا باش نصب شطرها. Donc ال four نتاعي سخون في 180 degrés، ما نحبهاش تبدا خشينه هاكا عليها، راهو عملت une couche fine خاطر مازالوا لي حاجات باش نحطهم فوق. 180 درجه، 20 دقيقة. توا je vais l'enfourner وبعد نتلاقاو. Voilà وهي سخونة كيف ما قلت باش نصب عليها شحور. Donc c'est un شحور اللي عملته déjà، عطيتكم plusieurs fois la recette. خفيف، لازم يكون بارد كالعادة. نقول لكم كي تبدا حاجة سخونة نصب عليها شحور بارد، وكي تبدا حاجة باردة نصب عليها شحور سخون. لا مازال تغلي، تسمعوا فيها تغلي شوية باش الشحور يدخل الكدا في وسط البسبوسه نتاعي. وتوا باش نخليها تبرد complètement avant l'étape اللي من بعدها اللي هي ال chantilly mascarpone. Alors لل chantilly mascarpone باش نستحقوا mascarpone bien sûr، باش نستحقوا crème fraîche. Donc عندي 250 مليلتر نتاع crème fraîche. L'astuce هوني ريتوها كيفاش الكاس نتاعي كان في ال congélateur، en fait باردة، خليتها juste 10 minutes راهو في ال congélateur، لازم تكون باردة مليح. كان ما عندكمش ماسكاربون مش مشكل، تنجموا تعوضوه ب tout ce qui est les fromages à tartiner هذوكم نتاعنا في تونس، بنين زاده وينجحوا على الاخر. وتوا باش نجي نحط السكر المحور. Donc بشوي بشوي باش نحطو، وباش نطلع الشانتي نتاعي بال batteur. Donc normalement توا عندكم البسبوسه اللي هي طايبه وبارده، عندنا ال chantilly mascarpone اللي عملناها بالماسكاربون، وعندنا التوت. وهوني تنجموا تعوضوا التوت، انا نموت على التوت ولقيته هكا في ال marché، donc شخت عليها على الاخر. Donc تنجموا تعوضوا التوت باللي تحبوا نتوما، fraise، framboise، ce que vous voulez. تو باش نبدا ال dressage نتاعي. Alors انا خديت une poche، تنجموا نتوما bien sûr في الدار تعملوها بالمغرفه، الحكاية هي. Voilà تحطوا ال chantilly mascarpone تاعكم partout. وتوا باش نجي نزينها بالتوت tout simplement. البسبوسه نتاعي اليوم faite، donc عملتها بالتوت بال chantilly mascarpone. تنجموا تزيدوها شوية فستق من الفوق، وهكا تكونوا عملتوا un dessert اخف شوية من البسبوسه classique. J'espère اللي عجبتكم، n'hésitez pas تخليو les commentaires نتاعكم. Bye bye.